السادة المشاهدين. يعني هو بالتنقيب على الغاز ومشاكله محكوم بالقانون الدولي للبحار فيما يتعلق بتحديد المنطقة الاقتصادية الخالصة لكل دولة، وهذا القانون يحكم تقسيم أو تحديد هذه المنطقة لو كان هناك تداخل أو لو لم يكن هناك تداخل ما بين المناطق الخاصة بتلك الدول. ما حدث أنه مصر واليونان وقبرص وقعوا اتفاقية في عام 2013 بهذا الخصوص، وأودعت في الأمم المتحدة، وتتضمن تعيينا للحدود ما بين المناطق الاقتصادية الخالصة للدول الثلاث. لم تكن تركيا طرفا في هذا الموضوع وبدأ التنقيب، ولكن بدأ التحرك التركي مع اكتشاف مصر أو مع استخراج مصر الدفعات المبكرة من حقل ظهر وما رافقها من حديث حول يعني احتياطيات كامنة تفوق الخيال فيما يتعلق بهذا الحقل، واتفاقيات التي وقعت مع اليونان ومع قبرص، ثم الاتفاق الذي وقع مع شركات تنقب على البترول في حقول الإسرائيلية ليتم تسييل الغاز في مصر ثم يصدر إلى أوروبا. القضية على هذا النحو فيها عدة جوانب. الجانب الأول أن تركيا كانت تضع نفسها أو تسعى لأن تكون مسار الغاز الطبيعي أولا من تلك المناطق أو من البحر المتوسط إلى أوروبا. دخول مصر في هذا المجال حرم تركيا من هذه النقطة. النقطة الثانية أن تركيا تسعى لاستثمار الانشغال السوري في قضاياه والخلافات الإسرائيلية اللبنانية فيما يتعلق بالمنطقة الاقتصادية الخالصة لتمد منطقتها الاقتصادية الخالصة من أنطاليا إلى هذه المناطق. النقطة التي تلي ذلك أن تركيا تمارس نوعا من الشغب فيما يتعلق بالحضور في شرق المتوسط، فهي بعيدة تماما عن المنطقة الاقتصادية الخالصة لمصر، لكن وجهت بعض التحذيرات إليها وردت مصر على تلك التحذيرات. إذا القضية تأخذ بعدا سياسيا إلى جانب البعد الاقتصادي. البعد الاقتصادي هو ما يعلن، لكن في تقديري أن هناك بعدا سياسيا. طيب دكتور محمد، اسمح لي في البعد السياسي هنا. يعني كما نعرف قبرص مقسمة عمليا، هناك شطر شمالي تسيطر عليه تركيا والقبارصة الأتراك، وتركيا تقول بأن لهؤلاء القبارصة الأتراك حق في هذا الغاز الذي سيستخرج وتستخرجه قبرص الجمهورية القبرصية. هل هناك ما يسند هذه المطالب التركية بأن تكون هي وصية على حصة القبارصة الأتراك، أم أن الحكومة القبرصية هي التي يجب أن تتولى هذا الملف؟ يعني هو قبرص التركية تشغل 33% تقريبا من مساحة قبرص، ولا أعتقد أن تركيا تبقى ولا يعترف بهذه الجمهورية التركية سوى تركيا فقط. يعني لا يوجد اعتراف دولي بأن هناك دولة اسمها قبرص التركية. يعني يمثل الأمر أمام القانون الدولي نوع من الاحتلال لجزء من قبرص، وبالتالي ليس من حق تركيا أن تتحدث في هذا الأمر أو تصبح وصية عليه. التنقيب القبرصي يتم ولم يصل بعد إلى المنطقة المجاورة لقبرص التركية، لكن تركيا تريد أن ترى أن تقتسم كل المنطقة فيما يتعلق بقبرص وكأنها دولة شريك، وهناك تداخل ما بين المنطقة الاقتصادية الخالصة لدولة قبرص ولقبرص التركية، وبالتالي توقف أي تحركات لقبرص في هذا المجال، وتوقف الاتفاقيات التي وقعتها قبرص مع الأطراف الأخرى سواء مع اليونان أو مصر. وبالأمس فقط وجهت تحذيرا لليونان بألا تمد عمليات التنقيب عن المناطق التي وقفت عندها، بحيث تحظر عليها مناطق جديدة للتنقيب حتى في منطقتها الاقتصادية الخالصة. طيب هل يعني ما أفهم منك هو أن تركيا هناك تحاول إثارة مشكلة من أجل إجبار دول المنطقة أولا على تصدير الغاز إلى أوروبا عن طريق أراضيها، وبالتالي حصولها على حصة من الكعكة هناك، طالما أن حدودها البحرية يعني شمال قبرص ولا يوجد فيها الكثير من الغاز؟ بالتأكيد هي تريد تحقيق عدة مكاسب، من أولها أن تقدم تلك الدول تنازلات حتى لا تقع في تتصاعد التطورات فيما بينها، ويكون هناك طريق عودة لطريق نقل الغاز عن طريق تركيا والخطوط الدولية الموجودة هناك. والنقطة الثانية أن تكتسب مناطق نفوذ تفرضها على الأطراف الأخرى، خاصة فيما يتعلق بسوريا بالتحديد المنشغلة، والتي هناك حديث عن احتياطيات ضخمة أمام الساحل السوري،
وهي تلتقي في ذلك مع قطر التي كانت ترى في الغاز الطبيعي في سوريا يمكن أن ينافس الغاز القطري، وبالتالي كان الاتفاق ما بين البلدين على هذه القضية. النقطة الثالثة أن تركيا تريد أن تكون طرفا إقليميا أو قوة إقليمية عظمى في المنطقة، وبالتالي في إثارة مثل هذه المشاكل إلى جانب الأهداف الاقتصادية هي أن تكون طرفا فعلا يفرض وجهة نظره ويحاصر القوى الأخرى سواء من خلال الإجراءات الاقتصادية بما يحقق أهداف سياسية أخرى على مستوى المنطقة. طيب روسيا هنا أين من هذه النقطة؟ يعني ذكرت قبل قليل قطر، تركيا. روسيا أيضا من مصدرين الغاز، لها قواعد عسكرية في شرق المتوسط، بعض يقول أنه أساس وجودها هناك بسبب هذه المشاريع. وأمريكا أيضا أين هي؟ لأنه هذه المشاريع وهذه الخلافات لفتت أنظار الولايات المتحدة التي لديها أيضا يعني سلاح بحري قوي جدا هناك. هل نحن أمام صراع حرب باردة أم يعني في احتمال أن يكون هناك تدخل عسكري أو تحرك عسكري بسبب هذه الخلافات؟ لا، هو لن يصل إلى هذا الأمر. يعني هي روسيا تمارس نوعا من الانتهازية السياسية فيما يتعلق بعلاقتها بتركيا، فهي الوصي والحارس لسوريا، وفي نفس الوقت تقدم تنازلات لتركيا فيما يتعلق بالملف السوري بشموله للحصول على مواقف خاصة فيما يتعلق بعلاقتها بها. النقطة الثانية أن هناك خطوط لنقل الغاز الروسي نفسه عبر تركيا، وهناك مصالح مشتركة بين الطرفين بهذا الخصوص. الحضور العسكري المكثف سواء الروسي أو الأمريكي أو الفرنسي والبريطاني في البحر المتوسط ليس لمواجهات مشتركة بين تلك الأطراف، لكن لنوع من استعراض القوة وتثبيت النفوذ. لا أتصور أن تركيا يمكن أن تبادر بنوع من التحرك العسكري في ظل هذا الوجود، وهي لا تملك والسؤال هي تتحرك عسكريا ضد من؟ ضد تركيا، ضد قبرص يتحرك الاتحاد الأوروبي بالتأكيد، وسيقف وتقف مع الولايات المتحدة الأمريكية. ولا أتصور أنها تسعى إلى أن تسعى لمواجهة بحرية مع مصر البعيدة عنها وبعيدة عن تداخل المناطق الاقتصادية. نعم. وأعتقد أنها ليست بوارد تحقيق مثل هذا الأمر. شكرا جزيلا لضيفنا من القاهرة.